Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم غنديرو le schéma narratif de la boîte à merveilles. وغنبداو بليطا initiale اللي هي الوضعية الأولى. L'auteur, le narrateur ou le personnage vit avec ses parents. كان كيعيش الشخصية الرئيسية ولا le narrateur اللي هو الراوي ولا الكاتب مع الوالدين ديالو. Rien ne perturbe sa vie heureuse. حتى حاجة ما كانت كتقلق الحياة ديالو السعيدة. Cette phase occupe une place importante dans le récit. هاد المرحلة كتحتل واحد المكانة مهمة في القصة. L'ampleur de cette étape traduit la félicité dans laquelle baigne le petit enfant. Ça veut dire que الحجم ديال هاد المرحلة هادي كيترجم لينا ولا كيعكس لينا الفرحة والسعادة اللي كيعيش فيها le petit enfant اللي كتغمر الحياة ديال هاد le petit enfant اللي هو سيدي محمد. ندوزو نشوفو شنو هو هاد ليليمون بيرتورباتور، شنو هو هاد العنصر اللي غيجي باش غيخربق لينا باش غيخلود لينا لا في ديال سيدي محمد. Le père a perdu son capital. L'argent qu'il portait sur lui est tombé au souk. اذا هاد العنصر اللي غادي يغير لينا الاحداث هو منين فقد الاب راس المال ديالو في السوق ديال المجوهرات. لي بيريبيسي هما دوك الاحداث ولا الوقائع ولا المغامرات اللي غيجيو من بعد العنصر ديال المفاجاه داك ليليمون بيرتورباتور. هنايا في لي بيريبيسي عندنا لو فواياج ديال الاب، السفر ديال الاب للباديه باش يمشي يخدم واحد الخدمه اللي هي دور بينيبل اللي هي قاصحه باش يجلب المال ويرجع للورشه ديالو ويرجع للعمل ديالو. بالإضافة لهذا الحدث كاين لا تريستيس دو لا مير كي سو رون او موزولي اي كونسلت لي فويون. الام لاله زبيده حزينه غتضطر انها تمشي لي موزولي لدوك السادات وغتمشي تزور العرافين باش تطمئن شويه حيت عندها اعتقادات كثيره بدوك الشعوذه. من بعد كاين لو دينومون اللي هو الحدث اللي غيقرب لينا من نهايه القصه. هنايا الحدث عندنا هو عوده الاب من السفر. واخر حاجه عندنا هي لا سيتوياسيون فينال فين غيرجع التوازن والسعاده للحياه ديال الشخصيه ديالنا اللي هي سيدي محمد، غيرجع ليه الاستقرار وغيعاود يفتح داك صندوق العجائب ديالو. غندوزو دابا لاوتر شوز، غندوزو لي شون ليكسيكو نتعرفوا عليهم، نحاولوا نشرحوا كل شون بوحدو. غنبداو باول شون ليكسيكال كاين في لا بواط ا ميرفي. كاين لا ماجي اللي هو السحر، كنلقاو بعض الكلمات مثل لو غيف الحلم، ان دومين فابولو هو مجال رائع، اون فيري غرانديوز. اون فيري هي واحد المملكه ديال الجنيات، غرانديوز عظيمه باردون رائعه، دي بويسونس انفيزيبل قوى خارقه، دي ميستير سورسيير سحرة غريبه. هادو هما كلمات كنلقاوهم كيدلوا لينا على السحر. لو دوزيام شون ليكسيكال هو ديال لا بوتي، ديال الجمال. كنلقاو بعض الكلمات اللي كترمز لينا لا بوتي، كترمز لينا الجمال، بحال مانيفيك، بحال لوميير، فلور، بارفان. مانيفيك هي رائعه، لوميير اللي هو الضوء، فلور هما الزهور، بارفان هما العطور. كاع هاد الكلمات كيرمزوا لينا للجمال. troisième champ lexical ديال la promiscuité، يعني ديال التخالط ديال الاختلاط. exemple un grouillement de tête rasée, de nez humide, un vestige de vocifération de versets sacrés. مجموعه ديال الرؤوس اللي هي محلوقه، كنلقاو مجموعه من الايات القرانيه اللي هي مقدسه. هادو هما بعض الامثله ديال الاختلاط لا بروميسكويتي. On trouve aussi le champ lexical de la répulsion, de l'impureté. هنا كنلقاو la répulsion هي النفور،
l'impureté اللي هي شي حاجة ما نقياش هي نجسة qui n'est pas propre. كنلقاو مثلا l'impudeur كنلقاو le malaise كنلقاو des corps humides un certain trouble. هادو كلمات كيدلو على شي حاجة ما نقياش شي حاجة ما نضيفاش. كاين le champ lexical de l'abattement et du désespoir. L'abattement ça veut dire la faiblesse الضعف فقدان القوة باش بنادم يزيد لقدام. كاين le désespoir aussi هو فقدان الأمل. عندنا exemple ديال plus seul que jamais هنايا الوحدانية la solitude. كاين c'était bel et bien l'enfer هنايا l'enfer هو الجحيم هنا كيشكر الجحيم دونك هنايا كيدل على فقدان الأمل. كنلقاو ايضا لو شون ليكسيكال ديال لوغور اللي هو الرعب الهلع كلمات كتدل على الخوف الشديد. Septièmement, le champ lexical du bruit ديال الصداع ديال الضجيج. appelé à grand ça veut dire كيروج بواحد الصوت مرتفع. les voix هما الاصوات. un délire gémissé يعني صوت ديال الخيال ديال اللوم. supplier كيطلب كيترجى يترجى. cri كاين دي monter الاصوات كتعالى. هذا شون ليكسيكال ديال لو بروي. كاين aussi le champ lexical de l'amour هو الحب. كاين لو شون ليكسيكال دو لا ان الكراهيه. والامور راه سي ضد ديال الكراهيه. كنلقاو مثلا كلمات كتدل على هذا لو شون ليكسيكال مثل امور هو الحب. كنلقاو امي اصدقاء. لو ساج اللي هو الطيب. لو بويت اللي هو شاعر. لو فويون هو داك الشخص اللي كيشوف. العراف. كاين لو ديتيست هنايا كتدل على الكراهيه يكرهونه. لا ان اللي هو نيت الكراهيه. انمي اعداء. لو مونتور هو الكاذب. hypocrite شي واحد منافق. و à la fin كاين لو سورسير اللي هو الساحر. كنلقاو دي شون ليكسيكو اوبوزي اللي هما متعاكسين. كنلقاو كلمات ومن بعد كنلقاو الاضداد ديالهم ولا العكس ديالهم. اكزامبل غراندي سو ديلاتا. غراندي تكبر سو ديلاتا يعني شي حاجه كتكبر في الحجم ديالها. ne me parlez pas gisait inerte. palais de rêve sort là de lumière et d'étoffe maussade. un peu hostile il avait précieuses perdu leur pouvoir.